بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله والشكر، وصلنا الى مصانع الالعاب. طبعا لقينا اول مصنع، هذا الجودة مالته جوده عالية، هذا اول مصنع. هسه راح اشرح لكم شنو يعني جوده عالية. طبعا هذا المصنع شوفونه، هاي البضاعة وهاي كراتين، بضاعة standard، لكن شنو عنده؟ مثلا باقي 30 كرتون، عنده باقي 20، عنده باقي 5. المهم هسه هذا اول شيء راح ننزله، هذا اول موديل راح ننزله اللي هو هذا الضمان. طبعا هذا مثل ما تشوفون ديناصور بلونين، بازرق وباخضر، سعره 17.5 دولار القطعة الوحدة، اقل كمية تاخذ 5 كراتين، الكرتون يحتوي على 8 قطع، لكن اذا واحد ياخذ اكثر من موديل ممكن ياخذ 3 كرتون. هذا متوفر من عنده فقط 30 كرتون. نشوفكم شنو تفاصيل هذه بعض. اول شيء هذه بداخلها العاب، هذه العاب، هذه تنسد بهالطريقة، هذه تنسد وممكن تقعد عليها. هذا غير موديل، هذه تتحمل 60 كيلو. شوفوا انا ايش قد وزني هسه؟ ايش قد وزني؟ وزني تقريبا شيء 85، تتحمل وزن 60 كيلو ويلعب بها الاطفال بهالطريقة هذه. تعال شوفكم الجودة مالتها. بعض. اول شيء نجي على البلاستيك، شوفوا البلاستيك، شوفونه؟ البلاستيك. ثاني شيء نجي على المعدن مالتها المصنوع من هنا، شوفوا المعدن ايش قد سميك، شوفونه؟ البلاستيك مالتها شغلها سيارة قوية. هنا أنا عندك بداخلها من تفتحها بهالطريقة هذه، تفتحها تطلع عندك الألعاب اللي هي هذه. نرجع نسد هذه، هذه مثل ما تشوفوا. طبعا هنا أنا بها مؤثرات صوتية، أصوات، هاي كلها أصوات وموسيقى وغيرها. هنا أنا عندك هذه، شوف هذه حيوانات، هذا كله طقم. هاي السيارات شوفوها تصير بيها حديد من هنا من الداخل. هاي السيارات تمشي هنا، منين تبدي ما ادري، يمكن من هنا تبدي الاول، صحيح؟ بعدين صعدها هيجي، بعدين تفرها من هنا، هي هاي اللعبة هيجي، بعدين تفرها من هنا، بعدين تفرها من هنا، ويظل الطفل يستمتع بيها. وما مقعدها عندي. ها？这个是要。要电视？哦，对对。هاي راد له فيتر يعني قصدك؟ DIY 的。哎，我知道 DIY 这样子的，然后。这个是刚第一批的样板还没有那么完善。啊。هذه طبعا القطعة هنا من كثر ما يلعبون بيها، من كثر ما يلعبون بيها يقول حتى صايرة وسخة وهاي، فما تمشي السيارة بسهولة. المهم ما نكتفي بهذا الشيء، راح نروح احنا للكراتين نفتح وحده جديدة ونطلعها ونشغلها. ومن شي نالي كاي لي قشنده جيتا مانكن، okay؟ ها اي؟ Okay. يلا هسه راح نروح هناك نفتح وحده من هاي ونطلع لكم اياها اللي هي شنو؟ تنجي منا وتمشي وتكمل الطريق وتوصل هنا. هذا هو الموديل الاول، هسه راح نروح احنا. هاي كل الشغلات تجي بداخلها، بعد ما تخلص انت تسدها وتصير سيارة بهالطريقة، القطعة الواحدة ب 17.5 دولار، راح يجي واحد يقول لي ياسر غالية، لا انا اقول لك مو غالية، لكن هي كل لعبه بسعرها، اكو لعبه ب 10 دولارات، اكو ب5، اكو ب20، اكو ب50، طبعا عندنا هواية العاب هواية موديلات، انتظرونا راح نشوف كل موديل ايش قد باقي بيه، كم كرتون نعرض لكم اياه. هذا النوع باقي 50 كرتون، 30 العفو، اي 30. هذا النوع باقي 30 كرتون، اقل كمية تاخذ 5 كراتين، لكن اذا انت اخذت مجموعة من عندي شغلات من هذه من هذه من هذه من هذه، فممكن انا اعطيك تاخذ 3 كراتين اذا تاخذ مجموعة. يلا تعالوا نشوف اللي بعدها. اول مرة راح نروح للمصنع نطلع لنا واحد كرتون، كرتون مفتوح، ونطلع لنا وحده ونركبها ونشوفكم اياها. يلا. وقف هذا، اعطيني البث ووقف. احنا هسه باللبه مال المصنع وصلنا، هسه راح نشوف اللي جينا عليه. هاي الشغلات الحديثة هنا. ABS 吗？不是那个 PP。 PP。كسرت؟ لا ما كسرت. شنو انكسرت؟这个可以这样装上去好了。 شوف، يقول ارقعها بالقاع ما تنكسر. هو ما شايف اطفالنا، اطفالنا يخليها ويدبش عليها. يا تعال نشوف. اكو واحد يريد يفوت بنزين شيء هذا. يلا. 这另一个，这个还没出，这新的还没出。 هاي مالتنا، هذه وحده، هاي وحده، اثنين الوان. هاي اثنين الوان مالتنا، شوفوها ب $17.5. انا شوفتكم بداية الفيديو المتانه والقوه مالتها. هسه تعال شنو نفتح قطعه. هاي تفتحها بهالطريقة هذه، بس هاي شي شكلها او انه هاي ليس جيد. ممكن انت تشكلها我来拿别的。你帮我这个。这里有充电宝。哦，充电啊，充电，充电宝我这里有，哎，我这没看到。你也苹果的啊？苹果，充电宝好。无，从来无就无，你晓得好。 شوف هذا الموديل بعد هسه جاي يصنعون به، هذا بعد ما نازل للسوق. هذا الموديل هسه جاي يصنعون به بعد ما نازل للسوق. نفس الشيء بالداخل اكو غراضه وشغلاته، بس بعده يقول ما جاهز، اصلا ما نازل للسوق. احنا هذا مالتنا. إيه هذا خبره الظاهر، دائما يجيب طقطقة ويشكلها. وين الموبايل مال البث؟ خلنا استمتع ويا زبايني. هسه راح اشكل لكم اياها. اقدس وارث، اكيد اكو احذية، البارحة نزلت لكم شروات احذية، في باقي عندي اخر 500 زوج، في باقي اخر 500 زوج. مو有个打的，没有那不听。 هزاز مال الطفل، وين اكو هزاز مال الطفل؟ ما شفت هزاز. صورت الكرتون. والله؟ ايه. وين اكو هزاز مال الطفل؟ 还有拍到你包，包少。这个有，这个没有，没有，没有。这个是那个拿来放东西的盒子。哦，放东西。这个有朋友有在做。哪里？这里吗？等一下再去吧。这里吗？啊有。هذا يقول مو معملي معملي. 哎，我钓他要无钓索啦，有靠钓车有啊。 يقول هذا مو معملي، معمل صديقي. خلص اوديكم اياه. 开的啊。这个以前那个暖气。哦。没不我不说嘞。哎，我搞。 حبيب قلبي شوفوا هاي البضاعة كلها هاي الالعاب اللي تشوفوها حاليا صورناها واللي بعدها مصورين، اقل كمية تاخذ 5 كراتين. كلها اقل كمية 5 كراتين، بس اللي ياخذ مجموعة يعني مثلا من هاي من هاي من هاي ممكن 3 كراتين 2 كراتين يشيل. شوف هذه باقي من عندها هذا النوع. هذا النوع باقي من عنده 30 كرتون اللي هو الوان باخضر وبازرق، اللي هو ممكن واحد يصعد عليه وزنه 60 كيلو. هاي كملها.阿爸，我等，好嘛，我去充电宝了。他自己拿充电宝下来。مو كلش صراحة تتحرك وحدها، مو كلش، يعني ظل الطفل يدفع بيها لازم، يعني لا بأس بيها. بعد الفيتر هاي صدق كذي. هاي لازم تنزل هنا، اول شيء تجي السيارة تبدي من هنا، وبعدين هاي يسموها DIY، يعني اللعبة اللي انت تحركها بيدك بنفسك. هاي مشت هنا، لا تمام تمام، تصعدها شوف، وبعدين تخليها تفرها هنا، تجي هذه هنا وتفرها هيك وتقول انطلقي، داي تمشي okay. ومرة ثانية صعدها روحي، فرها روحي روحي، ساعدها بعد مرة ثانية. ممكن نسوي يمكن بنفس الوقت، يعني أكثر من وحدة يا صديقي ممكن. روحي. 这个被我小孩玩烂了。روحي. ياسر ياسر. هاي شنو؟ تعال اللي عبالي قل الريموت دخت والله. 那个有两只门呀。有电吗？不多，有没有？没有问题，够了。有的。哎，有的有的。عرفت شلون؟ المتانه مالتها صراحة توب، فالشي كلش حلو. وبيها اصوات وبيها انارة هنا. صور العين مالته. 有英文的。有英文。有英文，英文 IC。 okay okay. اللي هاي باللغة الصينية، بس اللي راح ينطينا اياها يقول باللغة الانجليزية كلهن. طبعا هذا النوع ب 17.5 دولار. هذا النوع بغير سعر، هذا النوع شنو؟ هذا النوع بيدك هنا تحركه وتشيل. هذا النوع بغير سعر، بعدني ما اعرف سعره، هذا ايضا غير نوع. هذا نفس النوع مالته. كلهن دني. 这个还有一个 هي شاي. احنا عندنا اثنين دين، تريدون نصور نشحن. 有点烫，有点烫。 تنصلع. انه صغيرون. بسم الله الرحمن الرحيم. 你们来这边澄海多久？ الزبائن. تكلم معه. ها؟ 来澄海多久啊？我们在这里。啊？他说你们来多久？我们一直在中国，10年在这里。哦。哎，一直在这里工作。昨天刚到这里。哦，你们那个到了这里，昨天晚一点我看到。哦，遇见他。哎。سبحان الله، الله سبحانه وتعالى. شوف الارزاق، انا البارحة وصلت بالليل هنا، ولا اندل معمل ولا اندل اي واحد، والتقيت به بالفندق بالصدفة، هي مو صدفة، الله مقدر لي. اوه تقف شوي. 对，这可以加水，然后这个可以喷水的。 الحمد لله. خلاص هذا الفيديو بعد ما تحتاج، خلي بس البيت.